Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Naqra sunan al-Imam at-Tirmizi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumikum fid darin amin. Bi isnadikum al-muttasil ila al-Imam at-Tirmizi rahimahullah. Babu fadli azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam. وعنه به قال حدثنا عباس العنبري قال حدثنا يحيى بن كثير العنبري أبو غسان قال حدثنا سلم بن جعفر وكان ثقة عن الحكم ابن أبان عن عكرمة قال قيل لابن عباس رضي الله عنهما بعد صلاة الصبح ماتت فلانة لبعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم فسجد فقيل له أتسجد هذه الساعة قال أليس قد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رأيتم آية فاسجدوا فأي آية أعظم من ذهاب أزواج النبي صلى الله عليه وسلم قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه. وعنه به قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الصمد ابن عبد الوارث قال حدثنا حاشم هو ابن سعيد الكوفي قال حدثنا كنانة قال حدثتنا صفية بنت حيي رضي الله عنها قالت دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد بلغني عن حفصة وعائشة رضي الله عنهما كلام فذكرت ذلك له فقال ألا قلت فكيف تكونان خيرا مني وزوجي محمد وأبي هارون وعمي موسى وكان الذي بلغها أنهم قالوا نحن أكرم على رسول الله صلى الله عليه وسلم منها وقالوا نحن أزواج النبي صلى الله عليه وسلم وبنات عمه قال وفي الباب عن أنس قال وهذا حديث غريب لا نعرفه من حديث صفية إلا من حديث حاشم الكوفي وليس إسناده بذلك القوي. وعنه به قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن خالد بن عثمة قال حدثني موسى بن يعقوب الزمعي عن حاشم بن حاشم أن عبد الله بن وهب بن زمعة أخبره أن أم سلمة رضي الله عنها أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دعا فاطمة عام الفتح فناجاها فبكت ثم حدثها فضحكت قالت فلما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم سألتها عن بكائها وضحكها قالت أخبرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه يموت فبكيت ثم أخبرني أني سيدة نساء أهل الجنة إلا مريم بنت عمران فضحكت قال هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه. وعنه به قال حدثنا إسحاق بن منصور وعبد بن حميد قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن ثابت عن أنس رضي الله عنه قال بلغ صفية أن حفصة رضي الله عنهما قالت بنت يهودي فبكت فدخل عليها النبي صلى الله عليه وسلم وهي تبكي فقال ما يبكيك فقالت لي حفصة إني بنت يهودي فقال النبي صلى الله عليه وسلم إنك لابنة نبي وإن عمك لنبي وإنك لتحت نبي ففيما تفخر عليك ثم قال اتق الله يا حفصة قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه. وعنه به قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم لأهلي وأنا خيركم لأهلي وإذا مات صاحبكم فدعوه قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب صحيح من حديث الثوري
ما أقل من رواه عن الثوري وروي هذا عن هشام بن عروة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسل. وعن أبي قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن يوسف عن إسرائيل عن الوليد عن زيد بن زائدة عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يبلغني أحد عن أحد من أصحابي شيئا فإني أحب أن أخرج إليهم وأنا سليم صدري. قال عبد الله فأوتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بمال فقسمه فانتهيت إلى رجلين جالسين وهما يقولان والله ما أراد محمد بقسمته التي قسمها وجه الله ولا الدار الآخرة. فتثبت حين سمعتهما فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وأخبرته فاحمر وجهه وقال دعني عنك فقد أوذي موسى بأكثر من هذا فصبر. قال أبو عيسى هذا حديث غريب من هذا الوجه وقد زيد في هذا الإسناد رجل. وعنه بي قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبيد الله ابن موسى والحسين ابن محمد عن إسرائيل عن السدي عن الوالد بن أبي هشام عن زيد ابن زائدة عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يبلغني أحد عن أحد شيئا وقد روي هذا الحديث عن عبد الله بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم شيئا من هذا من غير هذا الوجه. باب من فضائل أبي بن كعب رضي الله عنه. وعن أبي قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال أخبرنا شعبة عن عاصم قال سمعت زر ابن حبيش أنه يحدث عن أبي بن كعب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له إن الله أمرني أن أقرأ عليك القرآن فقرأ عليه لم يكن الذين كفروا وفيها إن ذات الدين عند الله الحنيفية المسلمة لا اليهودية ولا النصرانية ولا المجوسية من يعمل خيرا فلن يكفره. وقرأ عليه لو أن لابن آدم واديا من مال لابتغى إليه ثانية ولو كان له ثانية لابتغى إليه ثالثة ولا يملأ جوف ابن آدم إلا التراب ويتوب الله على من تاب. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح وقد روي من غير هذا الوجه رواه عبد الله بن عبد الرحمن بن أبزة عن أبيه عن أبي بن كعب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له إن الله أمرني أن أقرأ عليك القرآن. وقد رواه قتادة عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأبي بن كعب رضي الله عنه إن الله أمرني أن أقرأ عليك القرآن. باب في فضل الأنصار وقريش. وعنه بي قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو عامر عن زهير بن محمد عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن الطفيل ابن أبي بن كعب عن أبيه رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لولا الهجرة لكنت امرأ من الأنصار. وعنه بي قال حدثنا محمد بن بشار بندار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عدي بن ثابت عن البراء بن عازب رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم أو قال النبي صلى الله عليه وسلم في الأنصار لا يحبهم إلا مؤمن ولا يبغضهم إلا منافق من أحبهم فأحب الله ومن أبغضهم فأبغضه الله. فقلت له أأنت سمعته من البراء؟ فقال إياي حدث. قال هذا حديث صحيح. قال وبهذا الإسناد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لو سلك الناس واديا أو شعبا لكنت مع الأنصار. قال هذا حديث حسن.
وعنه به قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة عن أنس رضي الله عنه قال جمع رسول الله صلى الله عليه وسلم ناسا من الأنصار فقال هلما هل فيكم أحد من غيركم قالوا لا إلا ابن أخت لنا فقال صلى الله عليه وسلم إن ابن أخت القوم منهم ثم قال إن قريشا حديث عهدهم بجاهلية ومصيبة وإني أردت أن أجبرهم وأتألفهم أما ترضون أن يرجع الناس بالدنيا وترجعون برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بيوتكم قالوا بلى فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو سلك الناس واديا أو شعبا وسلكت الأنصار واديا أو شعبا لسلكت وادي الأنصار أو شعبهم قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح وعنه به قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا هشيم قال أخبرنا علي بن زيد بن جدعان قال حدثنا النضر بن أنس عن زيد بن أرقام أنه كتب إلى أنس بن مالك رضي الله عنه يعزيه في من أصيب من أهله وبني عمه يوما حرة فكتب إليه إني أبشرك ببشرى من الله إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اللهم اغفر لأنصار ولذراري ولذراري الأنصار ولذراري ذراريهم قال هذا حديث حسن صحيح وعنه به قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا هشيم قال أخبرنا علي بن زيد بن جدعان قال حدثنا النضر بن أنس وقد رواه قتادة عن النضر بن أنس عن زيد بن أرقام وعنه به قال حدثنا عبدة بن عبد الله الخزاعي البصري قال حدثنا أبو داود وعبد الصمد قال حدثنا محمد بن ثابت البناني عن أبيه عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن أبي طلحة رضي الله عنه قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأ قومك السلام فإنهم ما علمت أعفة صبر قال هذا حديث حسن غريب وعنه به قال حدثنا الحسين بن حريث قال حدثنا الفضل بن موسى عن زكريا بن أبي زائدة عن عطية عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ألا إن عيبتي التي آوي إليها أهل بيتي وإن كرشي الأنصار فاعف عن مسيئهم واقبلوا من محسنهم قال أبو عيسى هذا حديث حسن قال وفي الباب عن أنس وعنه به قال حدثنا أحمد بن الحسن قال حدثنا سليمان بن داود الهاشمي قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال حدثني صالح بن كيسان عن الزهري عن محمد بن أبي سفيان عن يوسف بن الحكم عن محمد بن سعد عن أبيه رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يريد هوان قريش أهانه الله قال أبو عيسى هذا حديث غريب من هذا الوجه وعنه به قال حدثنا عبد بن حميد قال أخبرني يعقوب ابن إبراهيم ابن سعد قال حدثني أبي عن صالح بن كيسان عن ابن شهاب بهذا الإسناد نحوه وعنه به قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا بشر بن سري والمؤمل قال حدثنا سفيان عن حبيب ابن أبي ثابت عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يبغض الأنصار أحد يؤمن بالله واليوم الآخر قال هذا حديث حسن صحيح وعنه به قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة أنه يحدث عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الأنصار كرشي وعيبتي وإن الناس سيكثرون ويقلون
فاقبلوا من محسنهم وتجاوزوا عن مسيئهم. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وعنه به قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا أبو يحيى الحماني عن الأعمش عن طارق بن عبد الرحمن عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم أذقت أول قريش اللهم أذقت أول قريش نكالا فأذق آخرهم نوالا. قال هذا حديث حسن صحيح غريب. وعن أبي قال حدثنا عبد الوهاب الوراق قال حدثنا يحيى بن سعيد الأموي عن الأعمش نحوه. وعن أبي قال حدثنا قاسم بن دينار الكوفي قال حدثنا إسحاق بن منصور عن جعفر الأحمر عن عطاء بن السائب عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال اللهم اغفر للأنصار ولأبناء الأنصار ولأبناء أبناء الأنصار ولنساء الأنصار. قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه. باب في أي دور الأنصار خير. وعنه به قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث ابن سعد عن يحيى بن سعيد الأنصاري أنه سمع أنس بن ابن مالك رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أخبركم بخير دور الأنصار أو بخير الأنصار؟ قالوا بلى يا رسول الله. قالوا بنو النجار ثم الذين يلونهم بنو عبد الأشهال ثم الذين يلونهم بنو الحارث بن الخزرج ثم الذين يلونهم بنو ساعدة ثم قال بيده فقبض أصابعه ثم بسطهن كالرمي بيديه. قال وفي الدور الأنصار كلها خير. قال هذا حديث حسن صحيح. وقد روي هذا أيضا عن أنس عن أبي أسيد الساعدي عن النبي صلى الله عليه وسلم. وعنه به قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة أنه يحدث عن أنس بن مالك عن أبي أسيد الساعدي رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير دور الأنصار دور بني النجار ثم دور بني عبد الأشهال ثم بني الحارث بن خزرج ثم بني ساعدة وفي كل دور الأنصار خير. فقال سعد ما أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا قد فضل علينا. فقيل قد فضلكم على كثير. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وأبو أسيد الساعدي اسمه مالك بن ربيعة. وقد روي نحو هذا عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. ورواه معمر عن الزهري عن أبي سلمة وعبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. وعنه به قال حدثنا أبو السائب سلم بن جنادة ابن سلم قال حدثنا أحمد بن بشير عن مجالد عن الشعبي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير ديار الأنصار بنو نجار. قال هذا حديث غريب من هذا الوجه. وعنه به قال حدثنا أبو السائب سلم بن جنادة قال حدثنا أحمد بن بشير عن مجالد عن الشعبي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الأنصار بنو عبد الأشهال. قال هذا حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه. باب في فضل المدينة. وعنه به قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث بن سعد عن سعيد بن أبي سعيد المقبوري عن عمرو بن سليم الزرقي عن عاصم بن عمر عن علي بن أبي طالب. هنا عمر عمرو عاصم بن عمرو عاصم بن عمرو ويقال ابن عمر لكن الأصوب مع عمرو. عن عاصم بن عمرو عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى إذا كنا بحرة السقيا التي كانت لسعد بن أبي وقاص
Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ituni biwadu'in fatawadda'a thumma qama fastaqbala al-qiblah thumma qala Allahumma inna Ibrahima kana 'abdaka wa khalilak wa da'a li ahli Makkah bil barakah wa ana 'abduka wa rasuluka ad'uka li ahli Madinah an tubarika lahum fi muddihim wa sa'ihim mislai ma barakta li ahli Makkah ma'al barakati barakatain. Qal hadza hadisun hasanun sahih. Qal wa fil bab an Aisyata wa Abdullah ibn Zaidin wa Abi Hurairah. Wa anhu bi qala haddatsana Abdullah ibn Abi Ziyad qala haddatsana Abu Nubatata Yunus ibn Yahya ibn Nubatah qala haddatsana Salamah ibn Wardan an Abi Sa'id ibn al-Mu'alla an Ali bin Abi Talib wa Abi Hurairah radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil jannah. Qala أبو سعيد بن المعلى ولا ابن أبي المعلى؟ هنا أبي سعيد ابن المعلى. أبي ابن أبي المعلى. ماشي. قال هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه من حديث علي وقد روي من غير وجه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. وعنه به قال حدثنا محمد بن كامل المروزي قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم الزاهد عن كثير بن زيد عن الوليد بن رباح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. وبهذا الإسناد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال صلاة في مسجد هذا خير من 1000 صلاة فيما سواه من المساجد إلا مسجد الحرام. قال هذا حديث حسن صحيح وقد روي عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم من غير وجه. وعن أبي قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من استطاع أن يموت بالمدينة فليمت بها فإني أشفع لمن يموت بها. قال وفي الباب عن سبيعة بنت الحارث الأسلمية قال هذا حديث حسن صحيح غريب من حديث أيوب السختياني. وعن أبي قال حدثنا محمد بن عبد الأعلى قال حدثنا المعتمر بن سليمان قال سمعت عبيد الله ابن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن مولاة له أتته فقالت اشتد علي الزمان وإني أريد أن أخرج إلى العراق. قال فهل إلى الشام أرض المنشار اسبري لكعي فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من صبر على شدتها ولأوائها من صبر على شدتها ولأوائها كنت له شهيدا أو شفيعا يوم القيامة. قال وفي الباب عن أبي سعيد وسفيان بن أبي زهير وسبيعة الأسلمية قال وهذا حديث حسن صحيح غريب من حديث عبيد الله. وعنه به قال حدثنا أبو السائب سلم بن جنادة قال أخبرنا أبي جنادة ابن سلم عن هشام بن عروة عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم آخر قرية من قرى الإسلام خرابا المدينة. قال هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من حديث جنادة عن هشام بن عروة. قال تعجب محمد بن إسماعيل من حديث أبي هريرة هذا. Bukhari mana? لماذا يتعجب؟ فيه نكرة ini?
لا ممكن متنه يعني يعني لما تقرأ هذا المتن تشعر كأنك لم تسمعه قبل ذلك يعني. وعن أبي قال حدثنا الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك بن أنس وحدثنا قتيبة عن مالك بن أنس عن محمد بن منكدر عن جابر رضي الله عنه أن أعرابيا بايع رسول الله صلى الله عليه وسلم على الإسلام فأصابه وعك بالمدينة فجاء الأعرابي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أقلني بيعتي فأبى رسول الله صلى الله عليه وسلم فخرج الأعرابي ثم جاءه فقال أقلني بيعتي فأبى فخرج الأعرابي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما المدينة كالكير تنفي خبثها وتصنع طيبها قال وتنصع إنها المدينة كالكير تنفي خبثها وتنصع طيبها قال وفي الباب عن أبي هريرة قال وهذا حديث حسن صحيح وعن أبي قال حدثنا الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك وحدثنا قتيبة عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه كان يقول لو رأيت الظباء ترتع بالمدينة ما ذعرتها إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما بين لابتيها حرام قال وفي الباب عن سعد وعبد الله بن زيد وأنس وأبي أيوب وزيد بن ثابت ورافع بن خديج وسهل بن حنيف وجابر قال حديث أبي هريرة حديث حسن صحيح وعن أبي قال حدثنا قتيبة عن مالك وحدثنا الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن عمرو بن أبي عمرو عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم طلع له أحد فقال هذا جبل يحبنا ونحبه اللهم إن إبراهيم حرم مكة وإني أحرم ما بين لابتيها قال هذا حديث حسن صحيح وعنه بي قال حدثنا حسين بن حريث قال حدثنا الفضل بن موسى عن عيسى بن عبيد عن غيلان بن عبد الله العامري عن أبي زرعة بن عمرو بن جرير عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله أوحى إلي أي هؤلاء الثلاثة نزلت فهي دار حجرتك المدينة أو البحرين أو كالنصرين قال هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من حديث الفضل بن موسى تفرد به أبو عامر وعن أبي قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا الفضل بن موسى قال حدثنا هشام بن عروة عن صالح بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يصبر على لأواء المدينة وشدتها أحد إلا كنت له شهيدا أو شفيعا يوم القيامة قال وفي الباب عن أبي سعيد وسفيان بن أبي زهير وسبيعة الأسلمية قال وهذا حديث حسن غريب من هذا الوجه قال وصالح ابن أبي صالح أخو سحيل ابن أبي صالح باب في فضل مكة وعن أبي قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن عقيل عن الزهري عن أبي سلمة عن عبد الله بن عدي بن حمراء الزهري قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم واقفا على الحزورة فقال والله إنك لخير أرض الله وأحب أرض الله إلى الله ولولا أني أخرجت منك ما خرجت قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب صحيح وقد رواه يونس عن الزهري نحوه ورواه محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم وحديث الزهري عن أبي سلمة عن عبد الله بن عدي بن حمراء عندي أصح
وعن أبي قال حدثنا محمد بن موسى البصري قال حدثنا الفضيل بن سليمان عن عبد الله بن عثمان بن خثيم قال حدثنا سعيد بن جبير وأبو الطفيل عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمكة ما أطيبك من بلد وأحبك إلي ولولا أن قومي أخرجوني منك ما سكنت غيرك. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه. باب مناقب في فضل العرب. باب مناقب ايه مناقب يا ليش؟ ممنوع. مناقب بعد مناقب ايش؟ في فضل باب مناقب في فضل العرب. فيه بعدها فيه. أنا عندي باب في فضل العرب. ماشي. باب مناقب في فضل العرب. أيوة سنة مضاف إليه على أساس عدم تنوين باب يعني. لكن لو قال باب نقول مناقبه. أيوة صح. وعن أبي قال حدثنا محمد بن يحيى الأزدي وأحمد بن منيع وغير واحد قالوا حدثنا أبو بدر شجاع بن الوليد عن قابوس بن أبي ظبيان عن أبيه عن سلمان رضي الله عنه قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا سلمان لا تغضبني يا سلمان لا تبغضني يا سلمان لا تبغضني فتفارق دينك. قلت يا رسول الله كيف أبغضك وبك هدانا الله. قال تبغض العرب فتبغضني. قال هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من حديث أبي بدر شجاع بن الوليد. وسمعت محمد بن إسماعيل يقول أبو ظبيان لم يدرك سلمان مات سلمان قبل علي. وعن أبي قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا محمد بن بشر العبدي قال حدثنا عبد الله بن عبد الله بن أسود عن حسين بن عمر الأحمسي عن مخارق بن عبد الله عن طارق بن شهاب عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من غش العرب لم يدخل في شفاعتي ولم تنله مودتي. قال هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من حديث حسين بن عمر الأحمسي عن مخارق وليس حسين عند أهل الحديث بذاك القوي. وعن أبي قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا محمد بن أبي رزين عن أمه قالت كانت أم الحرير إذا مات أحد من العرب اشتد عليها فقيل لها إن نراك إذا مات رجل من العرب اشتد عليك. قالت سمعت مولاي يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم منك أو منك ما من اقتراب منك هنا بالفتح منك من اقتراب الساعة هلاك العرب. قال محمد بن أبي رزين ومولاها طلحة بن مالك قال هذا حديث غريب إنما نعرفه من حديث سليمان بن حرب. وعن أبي قال حدثنا محمد بن يحيى الأزدي قال حدثنا حجاج بن محمد عن ابن جريج قال أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله رضي الله عنهما يقول حدثتني أم شريك رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يفيرن الناس من الدجال حتى يلحقوا بالجبال. قالت أم شريك يا رسول الله فأين العرب يومئذ؟ قال هم قليل. قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب صحيح. وعنه به قال حدثنا بشر بن معاذ العقدي بصري قال حدثنا يزيد بن زريع عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن الحسن عن سمرة ابن جندب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سام أبو العرب ويافث أبو الروم وحم أبو الحبش.
قال أبو عيسى هذا حديث حسن ويقال يافث ويافت ويفيث. سام أبو العرب الآن يقولون إيه معاداة السامية جرم ويعاقب عليه القوانين الأوروبية. ما هو سام أبو العرب بالتاريخ وهم يعلمون ذلك، يعني لماذا تجعلون السامية على بني إسحاق دون بني إسماعيل يعني؟ باب في فضل العجم. وعنه به قال أخبرنا سفيان بن وكيع قال حدثنا يحيى بن آدم عن أبي بكر بن عياش قال حدثنا صالح بن أبي صالح مولى عمرو بن حريث قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول ذكرت الأعاجم عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأنا بهم أو ببعضهم أوثق مني بكم أو ببعضكم. قال هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من حديث أبي بكر بن عياش. وصالح بن أبي صالح هذا يقال له صالح بن مهران مولى عمرو بن حريث. وعنه به قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا عبد الله بن جعفر قال حدثني ثور بن زيد الديلي عن أبي الغيث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم حين أنزلت سورة الجمعة فتلاها فلما بلغ وآخرين منهم لما يلحقوا بهم قال له رجل يا رسول الله من هؤلاء الذي لم يلحقوا بنا فلم يكلمه قال وسلمان الفارسي فينا. قال فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده على سلمان فقال والذي نفسي بيده لو كان الإيمان بالثريا لتناوله رجال من هؤلاء. قال هذا حديث حسن وقد روي من غير وجه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. وأبو الغيث اسمه سالم مولى عبد الله بن مطيع مدني. باب في فضل اليمن. وعنه به قال حدثنا عبد الله بن أبي زياد القطواني وغير واحد قالوا حدثنا أبو داود الطيالسي قال حدثنا عمران القطان عن قتادة عن أنس عن زيد بن ثابت رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نظر قبل اليمن فقال اللهم أقبل بقلوبهم وبارك لنا في صاعنا ومدنا. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح غريب لا نعرفه من حديث زيد بن ثابت إلا من حديث عمران القطان. وعنه به قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتاكم أهل اليمن هم أضعف قلوبا وأرق أفئدة الإيمان يمان والحكمة يمانية. وفي الباب عن ابن عباس وأبي مسعود وهذا حديث حسن صحيح. وعنه به قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا زيد بن حباب قال حدثنا معاوية بن صالح قال حدثنا أبو مريم الأنصاري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الملك في قريش والقضاء في الأنصار والآذان في الحبشة والأمانة في الأزد يعني اليمن. وعنه به قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن معاوية بن صالح عن أبي مريم الأنصاري عن أبي هريرة رضي الله عنه نحوه ولم يرفعه وهذا أصح من حديث زيد بن حباب. وعنه به قال حدثنا عبد القدوس بن محمد العطان قال حدثني عمي صالح بن عبد الكبير ابن شعيب ابن حبحب قال حدثني عمي عبد السلام ابن شعيب عن أبيه عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الأزد أسد الله في الأرض يريد الناس أن يضعوهم ويأبى الله إلا أن يرفعهم ولا يأتين على الناس زمان يقول الرجل يا ليت أبي كان أزديا يا ليت أمي كانت أزدية. قال هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه.
وروي هذا الحديث بهذا الإسناد عن أنس موقوف وهو عندنا أصح. وعنه به قال حدثنا عبد القدوس ابن محمد العطار البصري قال حدثنا محمد ابن كثير العبدي البصري قال حدثنا مهدي بن محمود ابن ميمون قال حدثني غيلان ابن جرير قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه يقول إن لم نكن من الأزد فلسنا من الناس. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح غريب. وعنه به قال حدثنا أبو بكر ابن زنجوية بغدادي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرني أبي عن مينا مولى عبد الرحمن بن عوف قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فجاء رجل أحسبه من قيس فقال يا رسول الله إلعن حميرا فأعرض عنه ثم جاءه من الشك الآخر فأعرض عنه فقال النبي صلى الله عليه وسلم رحم الله حميرا أفواههم سلام وأيديهم طعام وهم أهل الأمن وإيمان. قال أبو عيسى هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه من حديث عبد الرزاق ويروى عن مينا هذا حديث مناكر. باب مناقب لغفار وأسلم وجهينة ومزينة. وعنه به قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا أبو مالك الأشجعي عن موسى بن طلحة عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الأنصار ومزينة وجهينة وغفار وأشجع ومن كان من بني عبد الدار مواليا ليس لهم مولا دون الله والله ورسوله مولاهم. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وعنه به قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أسلم سالمها الله وغفار غفر الله لها وعصية عصت الله ورسوله. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. باب في ثقيف وبني حنيفة. وعنه به قال حدثنا أبو سلمة يحيى بن خلف قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي عن عبد الله بن عثمان بن خثيم عن أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه قال قالوا يا رسول الله أخرقتنا نبال ثقيف فادعوا الله عليهم فقال اللهم اهد ثقيفة. قال هذا حديث حسن صحيح غريب. وعنه به قال حدثنا زيد بن أخزام الطائي قال حدثنا عبد القاهر بن شعيب قال حدثنا هشام عن الحسن عن إمران بن حسين رضي الله عنهما قال مات النبي صلى الله عليه وسلم وهو يكره ثلاثة أحياء ثقيفا وبني حنيفة وبني أمية. قال هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه. وعنه به قال حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا الفضل بن موسى عن شريك عن عبد الله بن عصم عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في ثقيف كذاب ومبير. وعنه به قال حدثنا عبد الرحمن بن واقد أبو مسلم قال حدثنا شريك بهذا الإسناد نحوه. وعبد الله بن عصم يكنى أبا علوان وهو كوفي. قال هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من حديث شريك. وشريك يقول عبد الله ابن عصم وإسرائيل يروي عن هذا الشيخ ويقول عبد الله ابن عصمة. وفي الباب عن أسماء بنت أبي بكر. وعنه به قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرني أيوب عن سعيد المقبوري عن أبي هريرة رضي الله عنه أن أعرابيا أهدى لرسول الله صلى الله عليه وسلم بقرة فعوضه منها 6 بقرات فتسخطها فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فحمد الله وأثنى عليه ثم قال
inna fulanan ahda ilayya naqah fawa'atuhu minha fa fa'awwatuhu minha sitta baqarat fadhalla sakhitan walaqad hamamtu alla aqbala hadiyatan illa min qurasyiyin aw ansariyin aw thaqafiyin aw dawsiyin. Qal wa fil hadith kalamun aktsaru min hadza. Qal hadza haditsun qad ruwiya min ghairi wajhin an Abi Hurairah wa Yazid ibn Harun yarwi an Ayyuba Abil Ala wa huwa Ayyub ibnu Miskin wa yuqal ibnu Abi Miskin wa la'alla hadha al-hadith alladhi rawahu an Ayyub an Sa'id al-Maqburi wa huwa Ayyub Abul Ala. Wa an Ubi qala haddatsana Muhammad ibn Isma'il qala haddatsana Ahmad ibn Khalid al-Himsi qala haddatsana Muhammad ibn Ishaq an Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi an abihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ahda rajulun min bani Fazarah ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam naqatan min ibilihi allati kanu asabu bil ghabah fa'awwadahu minha ba'd al-'iwad fatasakhatahu fasami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hadha mimbar yaqul inna rijalan minal arabi yuhdi ahaduhumul hadiyah fa'u'awwiduhu minha biqadri ma indi thumma yatasakhatuhu fayadhallu yatasakhatu fihi alayya waymullah la aqbalu ba'da maqami hadha min rajulin minal arab hadiyah illa min qurasyiyin aw ansariyin aw thaqafiyin aw lawsi. Qal hadha hadithun hasan wa huwa asahhu min hadits Yazid bin Harun an Ayyub. Wa anhu bi qala haddatsana Ibrahim ibnu Ya'qub wa ghairu wahidin qalu haddatsana Wahb ibnu Jarir qala haddatsana Abi qala sami'tu Abdullah ibn Maladin annahu yuhadditsu an Numair ibn Aus an Malik ibn Masruh an Amir ibn Abi Amir al-Ash'ari an abihi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni'mal hayyu al-asdu wal ash'arun la yafirruna fil qital wa la yaghulluna hum minni wa ana minhum. Qala fahaddathtu bidzalik Muawiyah faqala laysa hakadha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala faqala laysa hakaza qala Rasulullah qala hum minni wa ilayya faqultu laysa hakaza haddathani abi walakinahu haddathani qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul hum minni wa ana minhum qala fa anta a'lamu bi hadithi abi. خاصية تعلم حديث أبيك يعني قد تختلف الرواة والذي يروي عن أبيه أو عن أهل بلده أو عن شيخ لزمه يقدم فيكون هذا أصل في هذه المسألة من قبل معاوية. قال هذا حديث غريب قال هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من حديث وحب ابن جرير ويقال الأسد هم الأزد. وعن أبي قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا شعبة عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أسلم سالمها الله وغفار غفر الله لها. قال أبو عيسى هذا حديث صحيح. وفي الباب عن أبي ذر وأبي برزة الأسلمي وبريدة وأبي هريرة رضي الله عنه. وعن أبي قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا مؤمل قال حدثنا سفيان عن عبد الله بن دينار نحو حديث شعبة وزاد فيه وعصية عصت الله ورسوله. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وعن أبي قال حدثنا قتيبة قال حدثنا المغيرة ابن عبد الرحمن عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفس محمد بيده لغفار وأسلم ومزينة ومن كان من جهينة أو قال جهينة ومن كان من مزينة
khairun indallahi yaumal qiyamah min asadin wa tayyi'in wa ghatafan. Qala Abu Isa hadza hadisun hasanun sahih. Wa anhu bi qala haddatsana Muhammad ibn Bashar qala haddatsana Abdurrahman ibn Mahdi qala haddatsana Sufyan an Jami' ibn Shaddad an Safwan ibni Muhrizin an Imran bin Husain radhiyallahu anhuma qala jaa nafarun min bani Tamim ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala abshiru ya bani Tamim qalu basyartana fa'atina qala fataghayyara wajhu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa jaa nafarun min ahli al-Yaman faqala iqbalu bushra idh lam taqbalha banu Tamim qalu qad qabilna. Qala Abu Isa hadza hadisun hasanun sahih. Wa anhu bi qala haddatsana Mahmud bin Ghailan qala haddatsana Abu Ahmad qala haddatsana Sufyan an Abdul Malik bin Umair an Abdurrahman ibn Abi Bakrah an abihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala aslamu wa ghifaru wa muzainatu khairun min tamimin wa asadin wa ghatafan wa bani Amir ibn Sa'sa'ah yamuddu biha sawtahu. Faqala al-qawmu qad khabu wa khasiru qala fahum khairun minhum. Qala hadza hadisun hasanun sahih. Babun fi fadli Sya'mi wal Yaman. Wa anhu bi qala haddatsana Bishr bin Adam ibnu binti Azhar as-Samman qala haddatsani jaddi Azhar as-Samman an ibni Aunin an Nafi'in an ibni Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Allahumma barik lana fi sya'mina Allahumma barik lana fi yamanina qalu wa fi najdina qala Allahumma barik lana fi sya'mina wa barik lana fi yamanina qalu wa fi najdina qala hunakal zalazilu wal fitan wa biha aw qala minha yakhruju qarnus syaitan. Qala hadza hadisun hasanun sahihun gharibun min hadzal wajhi min hadits ibn Aunin wa qad ruwiya hadzal haditsu aidan an Salim ibn Abdullah ibn Umar an abihi an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa anhu bi qala haddatsana Muhammad ibn Bashar qala haddatsana Wahb ibn Jarir qala haddatsana abi qala sami'tu Yahya ibn Ayyub annahu yuhadditsu an Yazid ibn Abi Habib an Abdurrahman ibn Shimasah an Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu qala kunna 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nu'alliful Qur'ana minar riqa' faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuba lisya'mi fakunna li ay zalik ya Rasulullah qala li anna malaikatar rahman basitatun ajnihataha 'alaiha. Qala hadza hadisun hasanun gharibun innama na'rifuhu min hadithi Yahya ibn Ayyub. Wa anhu bi qala haddatsana Muhammad ibn Bashar qala haddatsana Abu Amir al-Aqadi qala haddatsana Hisham ibn Sa'din an Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yantahiyanna aqwamun yaftakhiruna bi abaihim alladhi matu innama hum fahmu jahannam aw la yakunanna ahwana 'ala Allah minal ju'ali alladhi yudahdihul khira'a bi anfi innallaha qad azhaba 'ankum ubbiyatal jahiliyah qad azhaba 'ankum ubbiyatal jahiliyah innama huwa mu'minun taqiyun wa fajirun syaqiyun annasu kulluhum banu adam wa adamu khuliqa min turab. Qala wa fil bab an ibni Umar wa ibni Abbas. Qala wa hadza hadisun hasanun gharib. Wa anhu bi qala haddatsana Harun ibn Musa ibn Abi Alqamah al-Farwi al-Madani qala haddatsani abi an Hisham ibn Sa'din an Sa'id ibn Abi Sa'id an abihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala qad azhaballahu ankum ubbiyatal jahiliyah wa fakhraha bil aba mu'minun taqiyun wa fajirun syaqi wan nasu banu adam wa adam min turab. Qala wa hadha asahhu indina min al hadits al awwal wa Sa'idun al Maqburi qad sami'a Aba Hurairah
ويروي عن أبيه أشياء كثيرة عن أبي هريرة رضي الله عنه. وقد روى سفيان الثوري وغير واحد هذا الحديث عن هشام بن سعد عن سعيد المقبوري عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو حديث أبي عامر عن هشام بن سعد. تم كتاب الجامع الصحيح وهو سنن الترمذي والحمد لله رب العالمين ويتلوه كتاب العلل لأبي عيسى الترمذي. كما تحب. اقرأ. لا. اقرأ. كبير. لا لسه. كتاب الإلل. باب. قال أبو عيسى جميع ما في هذا الكتاب من الحديث فهو معمول به وقد أخذ به بعض أهل العلم ما خلا حديثين حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم جمع بين الظهر والعصر بالمدينة والمغرب والعشاء من غير خوف ولا سفر ولا مطر. وحديث النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إذا شرب الخمر فاجلدوه فإن عاد في الرابعة فاقتلوه. وقد بينا علة الحديثين جميعا في الكتاب. قال وما ذكرنا في هذا الكتاب من اختيار الفقهاء فما كان منه من قول سفيان الثوري فأكثره ما حدثنا به محمد بن عثمان الكوفي قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن سفيان ومنه ما حدثني به أبو الفضل مكتوم بن عباس الترمذي قال حدثنا محمد بن يوسف الفريابي عن سفيان وما كان فيه من قول مالك بن أنس فأكثره ما حدثنا به إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن بن عيسى القزاز عن مالك بن أنس وما كان فيه من أبواب الصوم فأخبرنا به أبو مصعب المدني عن مالك بن أنس ومنه ما أخبرنا به موسى بن حزام قال حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي عن مالك بن أنس وما كان فيه من قول ابن المبارك فهو ما حدثنا به أحمد بن عبده الأملي عن أصحاب ابن المبارك عن ابن المبارك ومنه ما روي عن أبي وحب محمد بن مزاحم عن ابن المبارك ومنه ما روي عن علي بن الحسن عن عبد الله ومنه ما روي عن عبدان عن سفيان بن عبد الملك عن ابن المبارك ومنه ما روي عن حبان ابن موسى عن ابن المبارك ومنه ما روي عن وهب ابن زمعة عن فضالة النسوي عن عبد الله ابن المبارك وله رجال مسمون سوى من ذكرنا عن ابن المبارك وما كان فيه من قول الشافعي فأكثره ما أخبرنا به الحسن محمد ابن محمد الزعفراني عن الشافعي وما كان من الوضوء والصلاة فحدثنا به أبو الوليد المكي عن الشافعي ومنه ما حدثنا به أبو إسماعيل الترمذي قال حدثنا يوسف ابن يحيى القرشي البويتي عن الشافعي وذكر منه أشياء عن الربيع عن الشافعي وقد أجازنا لنا الربيع ذلك وكتب به إلينا وما كان فيه من قول أحمد بن حنبل وإسحاق بن إبراهيم فهو ما أخبرنا به إسحاق بن منصور عن أحمد وإسحاق إلا ما في أبواب الحج والديات والحدود فإني لم أسمعه من إسحاق ابن منصور وأخبرني به محمد بن موسى الأصم عن إسحاق بن منصور عن أحمد وإسحاق وبعد كلام إسحاق ابن إبراهيم أخبرنا به محمد بن عفلة عن إسحاق وقد بينا هذا على وجهه في الكتاب الذي فيه الموقوف وما كان فيه من ذكر العلل في الأحاديث والرجال والتاريخ فهو ما استخرجته من كتب التاريخ وأكثر ذلك ما ناظرت به محمد بن إسماعيل ومنه ما ناظرت به عبد الله بن عبد الرحمن وأبا زرعة وأكثر ذلك عن محمد وأقل شيء فيه عن عبد الله وأبي زرعة ولم أرى أحدا بالعراق ولا بخراسان في معنى الإلال والتاريخ ومعرفة الأسانيد كبير أحد
أعلم من محمد بن إسماعيل. قال أبو عيسى وإنما حملنا على ما بينا في هذا الكتاب من قول الفقهاء وعلل الحديث لأننا سئلنا عن هذا فلم نفعله زمانا ثم فعلناه لما رجونا فيه من منفعة الناس لأن قد وجدنا غير واحد من الأئمة تكلفوا من التصنيف ما لم يسبق إليه منهم هشام بن حسان وعبد الملك بن عبد العزيز بن جريج وسعيد بن أبي عروبة ومالك بن أنس وحمد بن سلمة وعبد الله بن مبارك ويحيى بن زكريا بن أبي زائدة ووكيع بن الجراح وعبد الرحمن بن مهدي وغيرهم من أهل العلم والفضل صنفوا فجعل الله في ذلك منفعة كثيرة فنرجو لهم بذلك الثواب الجزيل عند الله لما نفع الله به المسلمين فهم القدوة فيما صنفوا وقد عبى بعض من لا يفهم على أهل الحديث الكلام في الرجال وقد وجدنا غير واحد من الأئمة من التابعين قد تكلموا في الرجال منهم الحسن البصري وطاووس تكلم في معبد الجهني وتكلم سعيد بن جبير في طلق بن حبيب وتكلم إبراهيم النخعي وعامر الشعبي في الحارث الأعور وهكذا روي عن أيوب السختياني وعبد الله بن عون وسليمان التيمي وشعبة بن حجاج وسفيان الثوري ومالك بن أنس والأوزاعي وعبد الله بن مبارك ويحيى بن سعيد القطان ووكيع بن الجراح وعبد الرحمن بن مهدي وغيرهم من أهل العلم أنهم تكلموا في الرجال وضعفوا وإنما حملهم على ذلك عندنا والله أعلم النصيحة للمسلمين لا يظن بهم أنهم أرادوا الطعن على الناس أو الغيبة إنما أرادوا عندنا أن يبينوا ضعف هؤلاء لكي يعرفوا لأن بعض الذي ضعفوا كان صاحب بدعة وبعضهم كان متهما في الحديث وبعضهم كانوا أصحاب الغفلة وكثرة الخطأ فأراد هؤلاء الأئمة أن يبينوا أحوالهم شفقة على الدين وتثبتا لأن الشهادة في الدين أحق أن يتثبت فيها من الشهادة في الحقوق والأموال. قال وأخبرني محمد بن إسماعيل قال حدثنا محمد بن يحيى بن سعيد القطان قال حدثني أبي قال سألت سفيان الثوري وشعبة ومالك بن أنس وسفيان بن عيينة عن الرجل تكون فيه تهمة أو ضعف أسكت أو أبين قالوا بين وعن أبي قال حدثنا محمد بن رافع النيسابوري قال حدثنا يحيى بن آدم قال قيل لأبي بكر بن عياش إن أناسا يجلسون ويجلس إليهم الناس ولا يستأهلون كما قال فقال أبو بكر بن عياش كل من جلس إليه الناس وصاحب السنة إذا مات أحيا الله ذكره والمبتدئ لا يذكر. وعنه به قال حدثنا محمد بن علي بن حسن ابن شقيق قال أخبرنا نضر ابن عبد الله الأصم قال حدثنا إسماعيل بن زكريا عن عاصم عن ابن سيرين قال كان في الزمن الأول لا يسألون عن الإسناد فلما وقعت الفتنة سألوا عن الإسناد لكي يأخذوا حديث أهل السنة ويدعوا حديث أهل البدع. وعنه به قال حدثنا محمد بن علي بن الحسن قال سمعت عبدا يقول قال عبد الله بن مبارك الإسناد عندي من الدين لولا الإسناد لقال من شاء ما شاء فإذا قيل له من حدثك بقي. وعنه به قال حدثنا محمد بن علي قال أخبرنا حبان بن موسى قال ذكر لعبد الله بن مبارك حديث فقال يحتاج لهذا أركان من آجر قال أبو عيسى يعني أنه ضعف إسناده. وعنه به قال حدثنا أحمد بن عبده قال حدثنا وهب بن زمعة عن عبد الله بن مبارك أنه ترك حديث الحسن ابن عمارة والحسن ابن دينار وإبراهيم ابن محمد الأسلمي ومقاتل ابن سليمان وعثمان البري وراحي ابن مسافر وأبي شيبة الواسطي وعمر بن ثابت وأيوب بن خوت وأيوب بن سويد ونصر بن طريف هو أبو جزء والحكم وهبي ابن حجر والحكم روى له حديثا في كتاب الرقاء
ثم تركه وقال حبيب لا أدري. قال أحمد بن عبده وسمعت عبدان قال كان عبد الله بن مبارك قرأ حديث بكر بن خنيس فكان أخيرا إذا أتى عليها أعرض عنها وكان لا يذكره. قال أحمد وحدثنا أبو وهب قال سموا لعبد الله بن مبارك رجلا يتهم في الحديث فقال لأن أقطع الطريق أحب إلي من أن أحدث عنه. قال وأخبرني موسى بن حزام قال سمعت يزيد بن هارون يقول لا يحل لأحد أن يروي عن سليمان بن عمرو النخعي الكوفي. وعن أبي قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو يحيى الحماني قال سمعت أبا حنيفة يقول ما رأيت أحدا أكذب من جابر الجعفي ولا أفضل من عطاء بن أبي رباح. قال أبو عيسى وسمعت الجارود يقول سمعت وكيعا يقول لولا جابر الجعفي لكان أهل الكوفة بغير حديث ولولا حماد لكان أهل الكوفة بغير فقه. قال أبو عيسى وسمعت أحمد بن الحسن يقول كنا عند أحمد بن حنبل فذكروا من تجب عليه الجمعة فذكروا فيه عن بعض أهل العلم من التابعين وغيرهم فقلت فيه عن النبي صلى الله عليه وسلم حديث فقال عن النبي صلى الله عليه وسلم قلت نعم. حدثنا حجاج بن نصير قال حدثنا المعاري ابن عباد عن عبد الله بن سعيد المقبوري عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الجمعة على من آواه الليل إلى أهله. قال فغضب أحمد بن حنبل فقال استغفر ربك مرتين. قال أبو عيسى وإنما فعل هذا أحمد بن حنبل لأنه لم يصدق هذا عن النبي صلى الله عليه وسلم لضعف إسناده لأنه لم يعرفه عن النبي صلى الله عليه وسلم. والحجاج ابن نصير يضعف في الحديث وعبد الله بن سعيد المقبوري ضعفه يحيى بن سعيد القطان جدا في الحديث. قال أبو عيسى فكل من روي عنه حديث مما يتهم أو يضعف لغفلته وكثرة خطئه ولا يعرف ذلك الحديث إلا من حديثه فلا يحتج به. وقد روى غير واحد من الأئمة عن الضعفاء وبينوا أحوالهم للناس. وعنه به قال حدثنا إبراهيم ابن عبد الله ابن منذر الباهلي قال حدثنا يعلى ابن عبيد قال لنا سفيان الثوري اتقوا الكلب فقيل له فإنك تروي عنه قال أنا أعرف صدقه من كذبه. قال وأخبرني محمد بن إسماعيل قال حدثني يحيى بن معين قال حدثنا عفان عن أبي عوانة قال لما مات الحسن البصري اشتهيت كلامه فتتبعته عن أصحاب الحسن فأتيت به آبان ابن أبي عياش فقرأه علي كله عن الحسن فلما أستحل أن أروي عنه شيئا. قال أبو عيسى قد روى عن آبان ابن أبي عياش غير واحد من الأئمة وإن كان فيه من الضعف والغفلة ما وصفه أبو عوانة وغيره فلا يغتر برواية الثقات عن الناس لأنه يروى عن ابن سيرين أنه قال إن الرجل يحدثني فما أتهمه ولكن أتهم من فوقه. وقد روى غير واحد عن إبراهيم النخعي عن عبد الله بن مسعود أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقنط في وتره قبل الركوع. وروى آبان ابن أبي عياش عن إبراهيم النخعي عن قمة عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقنط في وتره قبل الركوع. هكذا روى سفيان الثوري عن آبان ابن أبي عياش وروى بعضهم عن آبان ابن أبي عياش بهذا الإسناد نحو هذا وزاد فيه قال عبد الله بن مسعود وأخبرتني أمي أنها باتت عند النبي صلى الله عليه وسلم فرأت النبي صلى الله عليه وسلم قنت في وتره قبل الركوع. قال أبو عيسى وأبان ابن أبي عياش وإن كان قد وصف بالعبادة والاجتهاد فهذه حاله في الحديث والقوم كانوا أصحاب حفظ فرب رجل وإن كان صالحا لا يقيم الشهادة ولا يحفظها فكل من كان متهما في الحديث بالكذب أو كان مغفلا يخطئ الكثير. فالذي اختاره أكثر أهل الحديث من الأئمة ألا يشتغل بالرواية عنه. ألا ترى أن عبد الله ابن المبارك حدث عن قوم من أهل العلم
فلما تبين له أمرهم ترك الرواية عنهم. وعن أبي قال أخبرني موسى ابن حزام قال سمعت صالح ابن عبد الله يقول كنا عند أبي مقاتل السمرقندي فجعل يروي عن عون بن أبي شداد الأحاديث الطوال التي كان يروي في وصية لقمان وقتل سعيد بن جبير وما أشبه هذه الأحاديث. فقال له ابن أخي أبي فقال له ابن أخي أبي مقاتل يا عمي لا تقل حدثنا عون فإنك لم تسمع هذه الأشياء. قال يا بني هو كلام حسن وقد تكلم بعض أهل الحديث في قوم من جلة أهل العلم وضعفوهم من قبل حفظهم ووثقهم آخرون من الأئمة بجلالتهم وصدقهم وإن كانوا قد وهموا في بعض ما رواه. وقد تكلم يحيى بن سعيد القطان في محمد بن عمرو ثم روى عنه. وعنه به قال حدثنا أبو بكر عبد القدوس ابن محمد الأطان البصري قال حدثنا علي بن مديني قال سألت يحيى ابن سعيد عن محمد بن عمرو بن علقمة قال تريد العفو أو تشدد؟ فقال لا بل أشدد. قال ليس هو ممن تريد. كان يقول أشياخنا أبو سلمة ويحيى بن عبد الرحمن بن حاتب قال يحيى وسألت مالك بن أنس عن محمد بن عمرو فقال فيه نحو ما قلت. قال علي قال يحيى ومحمد بن عمرو أعلى من سهيل بن أبي صالح وهو عندي فوق عبد الرحمن بن حرملة. قال علي فقلت ليحيى ما رأيت من عبد الرحمن بن حرملة؟ قال لو شئت أن ألقنه لفعلت. قلت كان يلقن؟ قال نعم. قال كان يلقن؟ قال نعم. قال علي ولم يروي يحيى عن شريك ولا عن أبي بكر بن عياش ولا عن الربيع بن صبيح ولا عن المبارك ابن فضالة. قال أبو عيسى وإن كان يحيى بن سعيد القطان قد ترك الرواية عن هؤلاء فلم يترك الرواية عنهم أنه اتهمهم بالكذب ولكنه تركهم لحال حفظهم. وذكر عن يحيى بن سعيد أنه كان إذا رأى الرجل يحدث عن حفظه مرة هكذا ومرة هكذا لا يثبت على رواية واحد تركه. وقد حدث عن هؤلاء الذي تركهم يحيى بن سعيد القطان عبد الله بن مبارك ووقع بن الجراح وعبد الرحمن بن مهدي وغيرهم من الأئمة. قال أبو عيسى هكذا تكلم بعض أهل الحديث في سهيل بن أبي صالح ومحمد بن إسحاق وحمد بن سلمة ومحمد بن عجلان وأشباه هؤلاء من الأئمة إنما تكلموا فيه من قبل حفظهم في بعض ما رواه وقد حدث عنهم الأئمة. وعن أبي قال حدثنا الحسن بن علي الحلواني قال أخبرنا علي بن المديني قال سفيان بن عيينة كنا نعد سهيل بن أبي صالح ثبتا في الحديث. وعن أبي قال حدثنا ابن أبي عمر قال سفيان بن عيينة كان محمد بن عجلان ثقة مأمونا في الحديث. قال أبو عيسى وإنما تكلم يحيى بن سعيد القطان عندنا في رواية محمد بن عجلان عن سعيد المقبوري. وعن أبي قال أخبرنا أبو بكر عن علي بن عبد الله قال يحيى بن سعيد قال محمد بن عجلان أحاديث سعيد المقبوري بعضها سعيد عن أبي هريرة وبعضها سعيد عن رجل عن أبي هريرة فاختلطت علي فصيرتها عن سعيد عن أبي هريرة فإنما تكلم يحيى بن سعيد عندنا في ابن عجلان لهذا وقد روى يحيى عن ابن عجلان الكثير. قال أبو عيسى وهكذا من تكلم في ابن أبي ليلى إنما تكلم فيه من قبل حفظه. قال علي قال يحيى بن سعيد القطان روى شعبة عن ابن أبي ليلى عن أخيه عيسى عن عبد الرحمن ابن أبي ليلى عن أبي أيوب عن النبي صلى الله عليه وسلم في العطاس. قال يحيى ثم لقيت ابن أبي ليلى فحدثنا عن أخيه عيسى عن عبد الرحمن ابن أبي ليلى عن علي عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال أبو عيسى ويروى عن ابن أبي ليلى نحو هذا غير شيء كان يروي الشيء مرة هكذا ومرة هكذا يعني الإسناد وإنما جاء هذا من قبل حفظه. وأكثر من مضى من أهل العلم كانوا لا يكتبون ومن كتب منهم إنما كان يكتب بعد السماع.
وسمعت أحمد بن الحسن يقول سمعت أحمد بن حنبل يقول ابن أبي ليلى لا يحتج به. وكذلك من تكلم من أهل العلم في مجال بن سعيد وعبد الله بن لهيعة وغيرهما إنما تكلموا فيه من قبل حفظهم وكثرة خطئهم، وقد روى عنهم غير واحد من الأئمة، فإذا انفرد أحد من هؤلاء بحديث ولم يتابع عليه ثم لم يحتج به، كما قال أحمد بن حنبل ابن أبي ليلى لا يحتج به، وإنما أنا إذا تفرد بشيء، وأشد ما يكون هذا إذا لم يحفظ الإسناد فزاد في الإسناد أو نقص أو غير الإسناد أو جاء بما يتغير فيه المعنى. فأما من أقام الإسناد وحفظه وغير اللفظ فإن هذا واسع عند أهل العلم إذا لم يتغير المعنى. وعن أبي قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا معاوية بن صالح عن العلاء بن حارث عن مقهول عن واثلة بن أسقاء قال إذا حدثناكم على المعنى فحسبكم. وعن أبي قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن أيوب عن محمد بن سيرين قال كنت أسمع الحديث من عشرة اللفظ مختلف والمعنى واحد. وعن أبي قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري عن ابن عون قال كان إبراهيم النخعي والحسن والشعبي يأتون بالحديث على المعاني، وكان القاسم بن محمد ومحمد بن سيرين ورجاء بن حيوة يعيدون الحديث على حروفه. وعن أبي قال حدثنا علي بن خشرم قال أخبرنا حفص بن غياث عن عاصم الأحوال قال قلت أبي عثمان النحدي إنك تحدثنا بالحديث ثم تحدثنا به على غير ما حدثتنا، قال عليك بالسماع الأول. وعن أبي قال حدثنا جارود قال حدثنا وكيع عن الربيع بن صبيح عن الحسن قال إذا أصبت المعنى أجزأك. وعن أبي قال حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا عبد الله بن مبارك عن سيف وهو ابن سليمان قال سمعت مجاهدا يقول أنقص من الحديث إن شئت ولا تزد فيه. وعن أبي قال حدثنا أبو عمران عن حسين بن حريث قال أخبرنا زيد بن حباب عن رجل قال خرج إلينا سفيان الثوري فقال إن قلت لكم أنا أحدثكم كل ما سمعت فلا تصدقوني إنما هو المعنى. وعن أبي قال أخبرنا حسين بن حريث قال سمعت وكيعا يقول إن لم يكن المعنى واسعا فقد حلك الناس. قال أبو عيسى وإنما تفاضل أهل العلم بالحفظ والإتقان والتثبت عند السماع مع أنه لم يسلم من الخطأ والغلط كبير أحد من الأئمة مع حفظهم. وعن أبي قال حدثنا محمد بن حميد الرازي قال حدثنا جرير عن عمارة بن قعقاع قال لي إبراهيم النخعي إذا حدثتني فحدثني عن أبي زرعة ابن عمرو بن جرير فإنه حدثني مرة بحديث ثم سألت بعد ذلك بسنين فما أخرم منه حرفا. وعنه به قال حدثنا أبو حفص عمرو بن علي قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان السفيان عن منصور قال قلت لإبراهيم ما لسالم بن عبد الجعد أتم حديثا منك قال لأنه كان يكتب. وعنه به قال حدثنا عبد الجبار بن علاء بن عبد الجبار قال حدثنا سفيان قال عبد الملك بن عمير إني لأحدث بالحديث فما عده منه حرفا. وعنه به قال حدثنا حسين بن مهدي البصري قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر قال قتادة ما سمعت أذناي شيئا قط إلا وعاه قلبي. وعنه به قال حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار قال ما رأيت أحدا أنص للحديث من الزهري. وعنه به قال حدثنا إبراهيم بن سعيد الجوهري قال حدثنا سفيان بن عيينة قال أيوب السختياني ما علمت أحدا كان أعلم بحديث أهل المدينة بعد زهري من يحيى بن أبي كثير. وعنه به قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد قال كان ابن عون يحدث فإذا حدثته عن أيوب بخلافه تركه فأقول قد سمعته فيقول إن أيوب كان أعلمنا بحديث محمد بن سيرين. وعنه به قال حدثنا أبو بكر عن علي بن عبد الله قال كنت ليحيى بن سعيد أيهما أثبت هشام الدستوائي
أم مسعر قال ما رأيت مثل مسعر كان مسعر من أثبت الناس. وعن أبي قال حدثنا أبو بكر عبد القدوس ابن محمد قال حدثني أبو الوليد قال سمعت حماد بن زيد يقول ما خالفني شعبة في شيء إلا تركته. وعن أبي قال أبو بكر وحدثني أبو الوليد قال لي حماد بن سلمة إن أردت الحديث فعليك بشعبة. وعن أبي قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا أبو داود قال شعبة ما رويت عن رجل حديثا واحدا إلا أتيت أكثر من مرة والذي رويت عنه 10 أحاديث أتيته أكثر من 10 مرار والذي رويت عنه 50 حديثا أتيته أكثر من 50 مرة والذي رويت عنه 100 أتيته أكثر من 100 مرة إلا حيان الكوفي الباركي فإني سمعت منه هذه الأحاديث ثم عدت إليه فوجدته قد مات. وعن أبي قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبد الله بن أبي أسود قال حدثنا ابن مهدي قال سمعت سفيان يقول شعبة أمير المؤمنين في الحديث. وعن أبي قال حدثنا أبو بكر عن علي بن عبد الله قال سمعت يحيى بن سعيد يقول ليس أحد أحب إلي من شعبة ولا يعدله أحد عندي وإذا خالفه سفيان أخذت بقول سفيان. قال علي قلت ليحيى أيهما أحفظ للأحاديث الطوال سفيان أو شعبة؟ قال كان شعبة أمر فيها. قال يحيى بن سعيد وكان شعبة أعلم بالرجال فلان عن فلان وكان سفيان صاحب أبواب. وعن أبي قال حدثنا عمرو بن علي قال سمعت عبد الرحمن بن مهدي يقول الأئمة في الأحاديث 4 سفيان الثوري ومالك بن أنس والأوزاعي وحماد بن زيد. وعن أبي قال حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث قال سمعت وكيعا يقول قال شعبة سفيان أحفظ مني ما حدثني سفيان عن شيخ بشيء فسألته إلا وجدته كان حدثني. سمعت إسحاق ابن موسى الأنصاري قال سمعت معنى ابن عيسى القزاز يقول كان مالك بن أنس يشدد في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم في الياء والتاء ونحوهما. وعن أبي قال حدثنا أبو موسى قال حدثني إبراهيم ابن عبد الله ابن قريم الأنصاري قاضي المدينة قال مر مالك ابن أنس على أبي حازم وهو جالس فجازه فقيل له لما لم تجلس فقال إني لم أجد موضعا أجلس فيه وكرهت أن آخذ حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا قائم. وعن أبي قال حدثنا أبو بكر عن علي بن عبد الله قال يحيى بن سعيد مالك عن سعيد بن المسيب أحب إلي من سفيان الثوري عن إبراهيم النخعي. قال يحيى ما في القوم أحد أصح حديثا من مالك بن أنس كان مالك إماما في الحديث. سمعت أحمد بن الحسن يقول سمعت أحمد بن حنبل يقول ما رأيت بعيني مثل يحيى بن سعيد القطان. قال أحمد بن الحسن وسئل أحمد بن حنبل عن وكيع وعبد الرحمن ابن مهدي فقال أحمد وكيع أكبر في القلب وعبد الرحمن إمام. سمعت محمد بن عمرو ابن نبهان ابن صفوان الثقفي البصري يقول سمعت علي بن المديني يقول لو حلفت بين الركن والمقام لحلفت أني لم أرى أحدا أعلم من عبد الرحمن بن مهدي. قال أبو عيسى والكلام في هذا ورواية عن أهل العلم تكثر وإنما بينا شيئا منه على الاختصار ليستدل به على منازل أهل العلم وتفاضل بعضهم على بعض في الحفظ والإتقان ومن تكلم فيه من أهل العلم لأي شيء تكلم فيه. قال أبو عيسى والقراءة على العالم إذا كان يحفظ ما يقرأ عليه أو يمسك أصله فيما يقرأ عليه إذا لم يحفظ هو صحيح عند أهل الحديث مثل السماء. وعن أبي قال حدثنا حسين بن مهدي البصري قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا ابن جريج قال قرأت على عطاء بن أبي رباح فقلت له كيف أقول قل حدثنا. وعن أبي قال حدثنا سويد بن نصر قال أخبرنا علي بن حسين بن واقد عن أبي أسماء عن يزيد النحوي عن عكرمة أن نفرا قدموا على ابن عباس رضي الله عنهما من أهل الطائف بكتب من كتبه فجعل يقرأ عليهم فيقدم ويؤخر فقال إني بالغت لهذه المصيبة فاقرأوا علي فإن إقراري به كقراءة عليكم.
وعنه به قال حدثنا سويد بن نصر قال أخبرنا علي بن حسين بن واكد عن أبيه عن منصور بن المعتمر قال إذا ناول الرجل كتابه آخر فقال اروي هذا عني فله أن يرويه. وسمعت محمد بن إسماعيل يقول سألت أبا عاصم النبيل عن حديث فقال اقرأ علي فأحببت أن يقرأه فقال أأنت لا تجيز القراءة فقد كان سفيان الثوري ومالك بن أنس يجيزان القراءة. وعنه به قال حدثنا أحمد بن الحسن قال حدثنا يحيى بن سليمان الجعفي المصري قال عبد الله بن وهب قلت حدثنا فهو ما سمعت مع الناس وما قلت حدثني فهو ما سمعت وحدي وما قلت أخبرنا فهو ما قرئ على العالم وأنا شاهد وما قلت أخبرني فهو ما قرأت على العالم يعني أنا وحدي. سمعت أبا موسى محمد بن المثنى يقول سمعت يحيى بن سعيد القطان يقول حدثنا وأخبرنا واحد. قال أبو عيسى كنا عند أبي مصعب المديني فقرئ عليه بعض حديثه فقلت له كيف نقول فقال قل حدثنا أبو مصعب. فقال أبو عيسى وقد أجاز بعض أهل العلم الإجازة وإذا أجاز العالم لأحد أن يروي لأحد عنه شيئا من حديثه فله أن يروي عنه. وعنه به قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع عن عمران بن حدير عن أبي مجلاس عن بشير بن نهيك قال كتبت كتابا عن أبي هريرة فقلت أرويه عنك فقال نعم أرويه عنك فقال نعم. وعنه به قال حدثنا محمد بن إسماعيل الواسطي قال حدثنا محمد بن حسن الواسطي عن عوف الأعرابي قال رجل للحسن عندي بعض حديثي أرويه عنك قال نعم. قال أبو عيسى ومحمد بن حسن إنما يعرف بمحبوب ابن الحسن وقد حدث عنه غير واحد من الأئمة. وعنه به قال حدثنا جار بن معاذ قال حدثنا أنس بن عياض عن عبيد الله بن عمر قال أتيت زهرية بكتاب فقلت هذا من حديث أرويه عنك قال نعم. وعنه به قال حدثنا أبو بكر عن علي بن عبد الله عن يحيى بن سعيد قال جاء ابن جريج إلى هشام بن عروة بكتاب فقال هذا حديث أرويه عنك فقال نعم. قال يحيى فقلت في نفسي لا أدري أيهما أعجب أمرا. قال علي سألت يحيى ابن سعيد عن حديث ابن جراش عن عطاء الخراساني فقال ضعيف فقلت إنه يقول أخبرني فقال لا شيء إنما هو كتاب دفعه إليه. قال أبو عيسى والحديث إذا كان مرسلا فإنه لا يصح عند أكثر أهل الحديث قد ضعفه غير واحد منهم. وعنه به قال حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا بقية بن الوليد عن عتبة بن أبي حكيم قال سمع الزهري إسحاق ابن عبد الله بن أبي فروة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال الزهري قاتلك الله يا ابن أبي فروة تجيئون بأحاديث ليس لها ختم ولا أزمة. وعنه به قال حدثنا أبو بكر عن علي بن عبد الله قال يحيى بن سعيد مرسلات مجاهد أحب إلي من مرسلات عطاء بن أبي رباح بكثير وكان عطاء يأخذ عن كل ضرب. قال علي قال يحيى مرسلات سعيد بن جبير أحب إلي من مرسلات عطاء. قلت ليحيى مرسلات مجاهد أحب إليك أو مرسلات طاووس؟ قال ما أقربهما. قال علي وسمعت يحيى ابن سعيد يقول مرسلات أبي إسحاق عندي شبه لا شيء والأعمش والتيمي ويحيى بن أبي كثير ومرسلات ابن عيينة شبه الريح. ثم قال والله وسفيان بن سعيد قلت ليحيى فمرسلات مالك قال هي أحب إلي. ثم قال يحيى ليس في القوم أحد أصح حديثا من مالك. وعنه به قال حدثنا سوار بن عبد الله العنبري قال سمعت يحيى بن سعيد القطان يقول ما قال الحسن في حديثه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا وجدنا له أصلا ولا حديث إلا حديثا أو حديثين. قال أبو عيسى ومن ضعف المرسل فإنه ضعفه من قبل أن هؤلاء الأئمة قد حدثوا عن الثقات وغير الثقات فإذا روى أحدهم حديثا وأرسله لعله أخذه عن غير ثقة. وقد تكلم الحسن البصري في معبد الجهني ثم روى عنه
وعن أبي قال حدثنا بشر بن معاذ البصري قال حدثنا مرحوم ابن عبد العزيز العطار قال حدثني أبي وعمي قال سمعنا الحسن يقول إياكم ومعبدا الجهني فإنه ضال مضل. قال أبو عيسى ويروى عن الشعبي حدثنا الحارث الأعور وكان كذابا وقد حدث عنه وأكثر الفرائد التي يرويها عن علي وغيره هي عنه. وقد قال الشعبي الحارث الأعور علمني الفرائد وكان من أفراد الناس. قال وسمعت محمد بن بشار يقول سمعت عبد الرحمن ابن مهدي يقول ألا تعجبون من سفيان ابن عيينة لقد تركت لجابر الجعفي بقوله لما حكى عنه أكثر من 1000 حديث ثم يحدث عنه. قال محمد بن بشار وترك عبد الرحمن بن مهدي حديث جابر الجعفي. وقد احتج بعض أهل العلم بالمرسل أيضا. وعن أبي قال حدثنا أبو عبيدة ابن أبي صفار الكوفي قال حدثنا سعيد بن عامر عن شعبة عن سليمان الأعمش قال قلت لإبراهيم النخعي أسند لي عن عبد الله بن مسعود فقال إبراهيم إذا حدثتك عن رجل عن عبد الله فهو الذي سميته وإذا قلت قال عبد الله فهو عن غير واحد عن عبد الله. قال أبو عيسى وقد اختلف الأئمة من أهل العلم في تضعيف الرجال كما اختلفوا في سوى ذلك من العلم. ذكر عن شعبة أنه ضعف أبا الزبير المكي وعبد الملك ابن أبي سليمان وحكيم ابن جبير وترك الرواية عنهم. ثم حدث شعبة عمن هو دون هؤلاء في الحفظ والعدالة. حدث عن جابر الجعفي وإبراهيم ابن مسلم الهجري ومحمد بن عبيد الله العرزمي وغير واحد ممن يضعفون في الحديث. وعن أبي قال حدثنا محمد بن عمرو بن نبهان بن صفوان البصري قال حدثنا أمية بن خالد قال قلت لشعبة تدع عبد الملك ابن أبي سليمان وتحدث عن محمد بن عبيد الله العرزمي قال نعم. قال أبو عيسى وقد كان شعبة حدث عن عبد الملك ابن أبي سليمان ثم تركه ويقال إنما تركه لما تفرد بالحديث الذي روي عن عطاء بن أبي رباح عن جابر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الرجل أحق بشفعته ينتظر بها وإن كان غائبا إذا كان طريقهما واحدا. وقد ثبت غير واحد من الأئمة وحدثوا عن أبي الزبير وعبد الملك بن أبي سفيان وحكيم بن جبير. وعن أبي قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا حسين قال حدثنا حجاج وابن أبي ليلى عن عطاء بن أبي رباح قال كنا إذا خرجنا من عند جابر بن عبد الله تذكرنا حديثه وكان أبو الزبير أحفظنا للحديث. وعن أبي قال حدثنا محمد بن يحيى بن أبي عمر المكي قال حدثنا سفيان بن عيينة قال أبو الزبير كان عطاء يقدمني إلى جابر بن عبد الله أحفظ لهم الحديث. وعن أبي قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان قال سمعت أيوب السختياني يقول حدثني أبو الزبير وأبو الزبير قال سفيان بيده يقبضها. قال أبو عيسى وإنما يعني به الإتقان والحفظ. ويروى عن عبد الله بن مبارك قال كان سفيان الثوري يقول كان عبد الملك ابن أبي سليمان ميزانا في العلم. وعن أبي قال حدثنا أبو بكر عن علي بن عبد الله قال سألت يحيى ابن سعيد عن حكيم ابن جبير قال تركه شعبة من أجل الحديث الذي روى في الصدقة يعني حديث عبد الله بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من سأل الناس وله ما يغنيه كان يوم القيامة خموشا في وجهه قيل يا رسول الله وما يغنيه قال 50 درهما أو قيمتها من الذهب. قال علي قال يحيى قد حدث عن حكيم ابن جبير سفيان الثوري وزائدة قال علي ولم يرى يحيى بحديثه بأسا. وعن أبي قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا يحيى ابن آدم عن سفيان الثوري عن حكيم ابن جبير بحديث الصدقة قال يحيى ابن آدم قال عبد الله بن عثمان صاحب شعبة لسفيان الثوري لو غير حكيم حدث بهذا. فقال له سفيان وما لحكيم لا يحدث عنه شعبة قال نعم. فقال سفيان الثوري سمعت زبيدا يحدث بهذا عن محمد بن عبد الرحمن بن يزيد. قال أبو عيسى وما ذكرنا في هذا الكتاب حديث حسن فإنما أردنا به حسن إسناده عندنا كل حديث يروى لا يكون في إسناده من يتهم بالكذب
ولا يكون الحديث شاذا ويروى من غير وجه نحو ذلك فهو عندنا حديث حسن. وما ذكرنا في هذا الكتاب حديث غريب فإن أهل الحديث يستغربون الحديث لمعنى رب حديث يكون غريبا لا يروى إلا من وجه واحد مثل ما حدث حماد بن سلمة عن أبي العشراء عن أبيه قال قلت يا رسول الله أما تكون زكاة إلا في الحلق واللبة قال واللبة فقال لو طعنت في فخذها أجزأ عنك فهذا حديث تفرد به أحمد بن سلمة عن أبي العشراء ولا يعرف لأبي العشراء عن أبيه إلا هذا الحديث وإن كان هذا الحديث مشهورا عند أهل العلم وإنما اشتهر من حديث محمد بن سلمة لا يعرف إلا من حديثه ورب رجل من الأئمة يحدث بالحديث لا يعرف إلا من حديثه فيشتهر الحديث لكثرة من روي عنه مثل ما روى عبد الله بن دينار عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع ولا وعن هبته وهذا حديث لا نعرف إلا من حديث عبد الله بن دينار رواه عنه عبيد الله بن عمر وشعبة وسفيان الثوري ومالك بن أنس وابن عيينة وغير واحد من الأئمة وروى يحيى بن سليم هذا الحديث عن عبيد الله بن عمر النافع عن ابن عمر فوهم فيه يحيى بن سليم والصحيح هو عبيد الله بن عمر عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر هكذا روى عبد الله الثقفي وعبد الله بن نمير عن عبيد الله بن عمر عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر وروى المعمل هذا الحديث عن شعبة فقال شعبة لو وددت أن عبد الله بن دينار أذن لي حتى كنت أقوم إليه فأقبل رأسه قال أبو عيسى ورب حديث إنما يستغرب لزيادة تكون في الحديث وإنما تصح إذا كانت الزيادة مما يعتمد على حفظه مثل ما روى مالك بن أنس عن نافع عن ابن عمر قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم الزكاة الفطر من رمضان على كل حر أو عبد ذكر أو أنثى من المسلمين صاعا من تمر أو صاعا من شعير قال وزاد مالك في هذا الحديث من المسلمين وروى أيوب السختياني وعبيد الله بن عمر وغير واحد من الأئمة هذا الحديث عن نافع عن ابن عمر ولم يذكروا فيه من المسلمين وقد روى بعضهم عن نافع مثل رواية مالك ممن لا يعتمد على حفظه وقد أخذ غير واحد من الأئمة بحديث مالك واحتج به منهم الشافعي وأحمد بن حنبل قال إذا كان للرجل عبيد غير مسلمين لم يؤدي عنهم زكاة الفطر واحتج بحديث مالك فإذا زاد حافظ مما يعتمد على حفظه قبل ذلك منه ورب حديث يروى من أوجه كثيرة وإنما يستغرب لحال الإسناد وعن أبي قال حدثنا أبو قريب وأبو هشام الرفاعي وأبو سائب والحسين بن أسود قالوا حدثنا أبو أسامة عن بريد بن عبد الله بن أبي بردة عن جده عن أبي بردة عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الكافر يأكل في 7 أمعاء والمؤمن يأكل من 100 واحد قال أبو عيسى هذا حديث غريب من هذا الوجه من قبل إسناده وقد روي من غير وجه عن النبي صلى الله عليه وسلم هذا وإنما يستغرب من حديث أبي موسى سألت محمود بن غيلان عن هذا الحديث فقال هذا حديث أبي قريب عن أبي أسامة وسألت محمد بن إسماعيل عن هذا الحديث فقال هذا حديث أبي قريب عن أبي أسامة لم نعرف إلا من حديث أبي قريب عن أبي أسامة فقلت له حدثنا غير واحد عن أبي أسامة بهذا فجعل يتعجب فقال ما علمت أن أحدا حدث بهذا غير أبي قريب وقال محمد كنا نرى أن أبا قريب أخذ هذا الحديث عن أبي أسامة في المذاكرة وعن أبي قال حدثنا عبد الله بن أبي زياد وغير واحد قالوا حدثنا شبابة ابن سوار قال حدثنا شعبة عن بكير بن عطاء عن عبد الرحمن بن يعمر أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الدباء والمزفات قال أبو عيسى هذا حديث غريب من قبل إسناده لا نعلم أحدا حدث به عن شعبة غير شبابة وقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم من أوجه كثيرة أنه نهى أن ينتبذ في الدباء والمزفات وحديث شبابة إنما يستغرب لأنه تفرد به عن شعبة وقد روى شعبة وسفيان الثوري بهذا الإسناد عن بكير بن عطاء
عن عبد الرحمن بن يعمر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال الحج عرفة. فهذا الحديث معروف عند أهل الحديث بهذا الإسناد. وعن أبي قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن يحيى بن أبي كثير قال حدثني أبو مزاحم أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تبع جنازة فصلى عليها فله قيراط ومن تبعها حتى يقضى قضاؤها فله قيراطان. قالوا يا رسول الله ما القيراطان؟ قال أصغرهما مثل أحد. وعن أبي قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال أخبرنا مروان بن محمد عن معاوية بن سلام قال حدثني يحيى بن أبي كثير قال حدثنا أبو مزاحم أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من تبع جنازة فله قيراط فذكر نحوه بمعناه. قال عبد الله وأخبرنا مروان عن معاوية بن سلام قال يحيى وحدثني أبو سعيد مولى المحري عن حمزة ابن سفينة عن السائبي أنه سمع عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. قلت لأبي محمد عبد الله ابن عبد الرحمن ما الذي استغرب من حديثك بالعراق؟ قال حديث السائبي عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم فذكر هذا الحديث. وسمعت محمد بن إسماعيل يحدث بهذا الحديث عن عبد الله بن عبد الرحمن. قال أبو عيسى وهذا حديث قد روي من غير وجه عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم وإنما يستغرب هذا الحديث لحال إسناده لرواية السائبي عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم. وعن أبي قال حدثنا أبو حفص عمرو بن علي قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان قال حدثنا المغيرة ابن أبي قرة السدوسي قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه يقول قال رجل يا رسول الله أعقلها وأتوكل أو أطلقها وأتوكل؟ قال اعقلها وتوكل. قال عمرو بن علي قال يحيى بن سعيد هذا عندي حديث منكر. قال أبو عيسى وهذا حديث غريب من هذا الوجه لا نعرفه من حديث أنس بن مالك إلا من هذا الوجه. وقد روي عن عمرو بن أمية الضمري عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا. وقد وضعنا هذا الكتاب على الاختصار لما رجعنا فيه من المنفعة. نسأل الله المنفعة بما فيه وأن يجعله لنا حجة برحمته وأن لا يجعله علينا وبالا وأن لا يجعله علينا وبالا برحمته آمين. آخر الكتاب والحمد لله وحده على الإنعامه وإفضاله وصلاته وسلامه على سيد المرسلين النبي الأمي وصحبه وآله وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وله الحمد على التمام وعلى النبي وآله وصحبه أفضل الصلاة وأزكى السلام. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الله عليك. إجازة هو؟ إجازة؟ الإجازة؟ أنا يعني سمعت الترمذي في القراءة على الشيخ علي حفظه الله ولذلك أنا يعني أعتز بها بهذا الإسناد لأني سمعت. لكن هناك إجازات كثيرة يعني هي جيدة لكن هم السماع يعني ماشي. والإسناد يعني إن أردتم الإسناد فهو موجود عندكم في أول نسخة المكنز. فهو بإسناد هذا قبلنا الحمد لله.